الكوميدي صويلح يعلن خبر اعتقال صديقه حمزة الفيلالي بسبب الشيكات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. للأسف حمزة الفيلالي تشد هذا الصباح بخصوص الشكايات اللي كانوا ضده ديال الشيكات. هذه المدة كاملة كان كيحاول ما أمكن أنه يحيد الكريديات اللي عليه. الصراحة والله ما يستاهل. حمزة الفيلالي إنسان وفنان محبوب، عنده واحد الجماهيرية كبيرة وقاع الناس كيبغيوه، دائما كيحاول يرسم واحد الصورة، واحد الابتسامة على المغاربة وعلى الناس في المعاملة ديالو. ما كتلقاش عنده الفضائح، ما كتلقاش عنده بزاف ديال الحوايج، هو انسان مزيان الصراحة، والله ما يستاهلها. كان داز في واحد البرنامج وكان هضر على هاد القضية وقال بأن الناس كتسالو هادي وهادي، وراه كيحاول يسد الديون ديالو، واعترف بالخطأ ديالو اللي ارتكبو فاش دخل لهاد المجال ديال وكان داير واحد الملهى ليلي اللي بين قوسين كيقول لك راه حرام وهادي، وندم عليه، والنتائج ها هي كيف كتشوف. الصراحة والله ما يستاهلها. وبالفعل رد بزاف ديال الناس فلوسها، حيد عليه بزاف ديال الشيكات. كاين الناس اللي عطاها ماتيريال ورد ليها فلوسها بفضل بزاف ديال الاشخاص اللي كنعرفهم واحد بواحد، كل واحد بالاسم ديالو. فكنقول لكم شكرا لكم. هنا تفهموا بأنه كان كيدير محاولات باش يرجع للناس فلوسهم، يعني ماشي ما كانش باغيها، ولا السيد راه الغلط اللي دار هو انه دخل لواحد الحاجه بلا ما يدرسها، بلا ما يعرف واش غادي ينجح فيها ولا ما ينجحش، ما ضربش الحساب ديالو وحصل، وهادو هما النتائج. حاول باش يصلح داكشي اللي وقع، ولكن في اخر المطاف بقاو شي شيكات هما اللي كانوا السبب فاش اعتقلوه. الله يجازيكم بخير. وقفوا وقفة رجل واحد لأنهم كيعرفوا بأن حمزة الفيلالي إنسان طيب والله يعمرها دار وماشي ديال هذا الشيء، ماشي من عويده أنه يدخل على شي حاجة ولا شي بروجي بحال هذا الشيء. الصراحة عنده الصح حمزة الفيلالي، ماشي ديال هادشي، ولكن غلط كيف كيغلطوا كاع الناس. الله يطلق سراحو والله يدير له اللي فيها الخير. ما نظنش انه شي واحد في المغاربه غادي يكون فرح حيت تعتقل. كنظن بان الناس كامله غادي يكون بقى فيها حمزه الفيلالي حيت تعتقل، والنص الكبير غادي يكون تصدم في هذا الخبر. الله يطلق سراحه. وعرف اشنو دار واعترف بالغلط ديالو، راه خرج دار فيديو كيف ما شفتوا. ولكن بقاو شي شيكات اللي دايرين عليه الروشيرش اللي بسببهم تشد. فكنطلب من اي واحد سواء كيعرفوا ولا فعلا كان دار واحد الفيديو شرح للناس ووضح لهم بانه المشكل اللي طرا ليه، ونصح الناس باش يبعدوا من هاد الدومين ديال السهرات وديال الكباريهات، راه ما صالحاش. وقال بانه كان كيدخل فلوس كتيره ومع ذلك ما كان يستافد منها حتى درهم، يعني الحرام كتمشي في الحرام. واعتذر من الناس واعترف بالغلط ديالو وحاول يصلح، ولكن النهايه كانت بهذه الطريقه. انه يدعي معاه يفك الله الاسر ديالو ويرجع لبنياته ويرجع للام ديالو ويرجع للعائله ديالو. لانه انسان انا كنعرفه شخصيا، كنعتبره خويا الصغير. الله يطلق سراحه والله يدير له اللي فيها الخير. الله يرجعوا لوالديه ووالداته بخير وعلى خير، ان شاء الله تفك هاد الازمه هذه. انسان الداخل ديالو زوين وقلبه ابيض ونقي. فكنطلب من الله انه يتجاوز هذه المحنه هذه. وش غادي نقول لكم، شكرا لكل واحد. صويلح كيهضر وهو متاثر، بقى في حمزه الفيلالي باين عزيز عليه. كاين شي فنانه كتلقاهم بحال الخوت ما كيتفوتوش بعضياتهم. الله يطلق الصراحه ولا الله يدير له شي تاول ديال الخير. حصريا عبد الاله مول الحوت يهدي عمره لاستاذه ويطلب المسامحه منه. السلام عليكم اخوان، انا جيت امام المؤسسه التي درس بها الاستاذ اللي طرا لي مع الفيديو. انا ما كانش القصد ديالي هو انني نقول للاستاذ بالله عندك الطوموبيله ما تيتاش. انا بنقول القصة ديال عبد الإله مول الحوت هو أنه مؤخرا كان في مدينة مراكش كيسوق الطوموبيل ديالو، وصادف بالصدفة تلاقى مع الأستاذ ديالو اللي قراه في يامة الليسي ولا الكوليج الليسي يمكن، ودار معاه صورو بحال هكا وقال له تبارك الله عليك أستاذ وهادي. وداك الأستاذ كان راكب واحد الطوموبيل على قد الحال، يعني طوموبيل عادية، وهو بديك الطريقة اللي هدر ما واخا النية ديالو ما كانتش ناوي انه يستهزئ بداك الاستاذ، ولا كانت النية ديالو عادية، يعني سلم عليه قال له استاذ كي راك داير تبارك الله عليك. والفيديو انتشر بواحد الطريقة، الناس اللي ما عارفينش تبارطاجا الفيديو بزاف، واللي كيشوف داك الفيديو كي في الفيديو كيبان على انه بحال كيستهزئ بداك الاستاذ، واخا ان النية ديالو ما كانش ناوي وكان يهضر بعفوية.
وغير بغى يبين داك الأستاذ بأنه راه نجح في الحياة ديالو وراه وصل، حيت الأستاذ ديالو كان فاش كان كيقرا كان يقولو الأستاذ بأنه ما غاديش يطفرو ما غينجحش. بقات فيه ديك الهضرة، وفاش تلاقى معاه هضر معاه بديك الطريقة باش يبينلو زعما بأنه وصل، رغم أن الأستاذ كان يقولو ما عمرو غتطفرو في حياتك. تلاقى معاه بطوموبيله وهو كيسوق، يعني راه حقق شي إنجاز في الحياة ديالو. فاش هضر مع مول الحوت كيهضر بواحد الطريقة على أساس أنه كيهضر بعفوية أستاذ تبارك الله عليك هادي مزيان، ولكن الطريقة ديالو ديك العفوية ديالو خلات الناس أنهم الفيديو كيبان بأنه بحال كيبان على داك الأستاذ، شوفني أنا شنو صايب وأنت شنو عندك، واخا عايرتني. والفيديو دار ضجة كبيرة لدرجة أن الأستاذ بقى فيه الحال، بقى مشى عاد إلى مول الحوت عندو حتى المؤسسة فين كيقري، وعطاه بوكي ديال الفلور ديال الورد، وعطاه واحد المصحف القرآن الكريم كاعتذار، زعما طلب منو السماحة وهادي، وكان باغي يعطيه واحد العمرة، ولكن داك الأستاذ رفض. بقى فيه الحال حتى في الفيديو انتشر والناس كيهضروا والتعليقات، وراكو عارفين الناس المغاربة ديالنا كيفاش كيديروا، بعض المرات الفيديو كيكون عادي ولكن كيضخموه بالهضرة والتعليقات ديال كل واحد والرأي ديالو. الأستاذ ديالو رفض، قالو بأنني ما نقبلش، ما بغاش قاع يهضر معاه، قالك ما بغاش حتى يرد عليه، ومشى رفع به شكاية عند القضاء، زعما علاش تصورني. هادشي اللي كاين القصة باختصار.